يا مساء الخيرات عليكم في التجربة الجديدة اللي النهاردة هنبدأها أول مرة إن شاء الله. بإذن الله هتكون فقرة مفيدة هسجلها معاكم تباعا كده، هنقعد نطور فيها كل شوية، دي بس بداية وبإذن الله هنتقنها عشان تطلع بروفيشنال جدا. يلا بينا مع أول شخص. السلام عليكم، ازاي حضرتك يا أستاذنا العظيم؟ قول لي اسم حضرتك إيه؟ السلام عليكم، أنا اسمي محمود يوسف فهمي. يا اهلا باستاذ محمود، واهلا بيك في اول حد نجرب معاه التجربه الجديده دي. يا رب ان شاء الله تكون مفيده والناس كلها تستفيد وتسمع السمات اللي هتعملها ونبدا نتناقش فيها ان شاء الله. قول لي بقى ايه السمات اللي انت مقرر تستفيدها وتضيفها لحياتك ان شاء الله في السنه الجديده؟ إن شاء الله أنا ناوي أغير في سماتي الشخصية في 2020. عايز أزود ناحية الشغف في عمل الأشياء، أول نقطة. والنقطة التانية آه، آه، الاستباق، يعني أو اللي هو يبقى الواحد سباق بالخير. هي بالإنجليزي برو أكتيف، ما اعرفش ترجمتها بالعربي ايه، ان انت تبقى دايما واخد السبق في اي حاجه، في حل في الحل المشاكل، ان انت بتنقض على المواضيع. دي النقطتين اللي انا عايز ان شاء الله اشتغل عليهم في 2020. الله عليك، عجبني برو اكتيف وتنقض على المواضيع دي. طيب، يبقى اول حاجه قلتها ان انا عايز يبقى عندي الشغف واعلي الشغف، وتاني حاجه ان انا اكون دايما سباق بالخير. حاجه مهمه جدا ان انا اكون سباق ودايما بكون مقدام انجاز التعبير، وفي نفس الوقت يعني مثابر وانا بتقدم بعمل الاحسن. دي سمة شخصية رائعة، وكل ما الإنسان واظب على السمة دي كل ما يعني كل أسبوع وكل شهر هيلاقي نفسه في مقدمة بصورة مذهلة هتذهل اللي حواليه. الحاجة التانية بقى الشغف. هل إن أنا يبقى عندي شغف دي سمة من سماتي، ولا نتيجة لما أنا أطلع أو أكون بعمل الأشياء قيميا؟ يعني أنا لما يكون من سماتي إن أنا لما بعمل شيء بكون بعمله بقيمة، دي بتولد اوتوماتيك الشغف. مش ان انا اكون شغوف. اكون شغوف مش هخليك تعمل تمرين تبقى انت شغوف، او الشغف ده نتيجة مش حاجة انا ببقى عليها. وبالتالي جرب كده النهاردة ان انت وانت يعني بتعمل عمل ايا كان، قرر تفكر ايه الافادة اللي هتعود على الناس لما انت تعملها، ويا ترى اله الكون شايفك انت بتفيد الناس ازاي، وبالتالي الافادة دي هتعود عليك انت كمان. فانت عملت نفع وعملت شيء صالح فيه قيمة عليا، والقيم كتير ممكن نتكلم فيها بعدين. فكل ما ركزت ان العمل اللي بتعمله من قيمة، كل ما الاستمتاع والشغف بقى عالي جدا. ممتاز قوي. طيب، عندك سؤال تسأله لي؟ السؤال اللي عندي، انا كنت عايز استفسر عن حاجه في اللي هو الخمس جوانب دايما اللي هو بنركز عليهم في اهداف الحياه، اللي هو الجانب الروحاني والصحي والاجتماعي والاسري والعملي. دايما بواجه مشكلات في تحديد الأولويات. وخصوصا ان دايما في اوقات كتير بيحصل، يمكن ده برضو يكون صنم، ممكن ان هي الحاجات بتحصل في نفس الوقت. فدايما بصطدم ب هو الاولويات ايه، يعني المفروض ان الوقت يكفي كل حاجة، بس هو ترتيب الأولويات. المثالية بالنسبة لي إن الواحد يمشي الحاجات بالتوازي. بس دايما بواجه مشكلة دايما، إن بصطدم بحاجات ببقى محتاج فيها ترتيب أولويات يعني. طيب، ده كلام رائع، حلو سؤالك ما شاء الله عليك. انا هقول لك من وجهة نظري انا بحب اعمل ايه. اول حاجة لازم تكون من اولوياتك هو انت، وانت من داخلها ان انا متصل بالاله وبعمل اشياء، الافعال في حياتي بقيم. رقم اتنين الاسرة المحيطة والمقربين. رقم تلاتة العمل. وركزوا معايا في الحتة دي عشان معظم الناس اللي بيعكسوا الترتيب ده حياته بتكون ملخبطة. وبعض الناس يقول لك لا، الأولوية الإله. هو الإله ما ينفعش يكون من الترتيب أصلا، ما ينفعش يكون من الأولويات. هو أصلا الإله في أنت، والإله في أسرتي، والإله في العمل. فأنت ما ينفعش تخليه حاجة ومن الأولويات. دي مصيبة الناس بيعملوها مش واخدين بالهم، وكأنهم بيجسدوا الإله. فبالتالي لما أكون أنا مركز على نفسي ده أصلا اتباع للإله. لما أكون رايح عشان أروي روحي فأقترب من الله ده أنا مركز على أنا،
بالقرب من الإله. لما أكون بركز على أسرتي وبراعي عيلتي وأولادي، ده أسرتي وده مراعاة للإله أو اتباع لأوامر الإله. لما أنا أكون برتب أولوياتي، ده برضو اتباع لأوامر الإله. لو أنا بعمل شغلي بإتقان وإحسان وبقيم وإفادة للناس وبأخلاق، ده برضو اتباع للإله. فما ينفعش الإله ينتزع ويعتبر شيء زي ما بعض الناس بيحبوا يخلوا الموضوع شكله الديني حلو، لك لا، الله أولا ثم أنت ثانيا، والكلام ده كلام ليس له أساس من الصحة، وبس عبارة عن حاجات كده شكلية عشان يحس ويوهم نفسه إنه متدين. وبالتالي أنا بقى ممكن أعمل إيه؟ الأولويات طبعا الجانب الروحاني ده جانب شامل كل حاجة. انت واضح ان الجوانب انت واخدها كأنها كلها سيبريت او مختلفة. لا، انا ممكن الجانب العملي اللي هو الشغل البيزنس اكون انا اشبع فيه القيم العليا بتاعتي فاكون مستمتع، فانا كده مركز على الجانب بتاعي، والقيم دي معناها الجانب الروحاني واتصالي بالاله. وانا في الشغل بعمل حاجات بتعود بالنفع والمال والرزق عليا وعلى اسرتي، فبفيد اسرتي وبفيد عيلتي. وبعرف وانا في شغلي اخد اجازات عشان اعرف استمتع معاهم، وما ينفعش حاجة تطغى على حاجة. وفي نفس الوقت انا في شغلي مظبط العلاقات، الجانب الاجتماعي، وفي نفس الوقت انا في شغلي مظبط الجانب ايه، نقدر نقول مثلا الجانب ال العلاقات الاجتماعي، الروحاني، انا نسيت النفسي، الرياضي، الجسدي. انت ممكن تكون الشغل بتاعك تعمل فيه حاجات عشان الجانب الجسدي او البدني بتاعك يكون. انا مثلا عن نفسي لما اكون بعمل محاضرات مستحيل اقعد، فانا بكون واقف على الستيج ممكن 8 ساعات في اليوم مركز ان انا وانا بعمل الجانب العملي انا بدرب جسمي وبلعب رياضة، فانا مستمتع وكله بيتحرك. فانت ممكن بس بقعدة بروقان بتخطيط تخليهم كلهم يتشابكوا مع بعض، وبالتالي تكون عامل البالانس بينهم في الحاجة الواحدة دي. لو عملتها تبقى متقن فيها جدا وبصورة رائعة. والحاجة كمان التانية ان المهم الكيف مش الكم. يعني اتصال 5 دقايق مع الله سبحانه وتعالى قبل بداية العمل بيخليك طول العمل عايش في حالة روحانية عالية جدا، وبتحس انك بتعمل شيء يعني كأنك مش من العالم اللي احنا فيه، من حاجة راقية، حاجة جميلة جدا. وبالتالي أحييك على انك مركز في الحتة دي. يا رب تكون السنة دي رائعة وتفيدك في الكلام ده، ويا رب اللي بيشوفونا الآن يستفيدوا. ويلا بكرة إن شاء الله هنشوف شخص تاني. النهاردة بدأنا براجل، بكرة هناخد واحدة بإذن الله. هاخدها كده يوم ويوم، مرة ميل مرة في ميل، عشان نعمل توازن، مرة ذكر مرة أنثى يعني، عشان ما حدش يزعل. وأراكم غدا إن شاء الله في سمات أخرى وأسئلة أخرى. وكل عام أنتم بألف خير.